البنات كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخير؟ نتمنى تكونوا بخير. اليوم كما كتشوفوا جيتكم بواحد الفيديو جديد اللي هو مشترياتي من هنايا. في هذا الكارطون هذا اللي كتشوفوا عندي بعض لي زارتيكل اللي شريتهم منهم وتشوفوا، وبعض الحاجات اللي عندي هنا غادي نوريهم لكم. راه غادي تجبروهم في الجروب ديالي، غادي نخلي لكم اللين ديالو في لابار دانفو. كاينين اول حاجه كاينين هما هاد البوجي هادو كيجيو فيهم 10. خديت منهم دو باكي. هما في القرونه كيبانوا واقيلا مع الكاميرا كيبانوا في الاحمر، مي هما في القرونه. وخديت جوج من هادو حتى هما بحالهم في القرونه كبارين. نشوف شحال ما فيهمش شحال من سنتيم، ما فيهمش بشحال فيهم من سنتيم. المهم ما فيهمش شحال فيهم من سنتيم. المهم خديت منهم جوج. هاد البوجي هادو خديتو من اكسيو، هادو صغارين عليهم. شوف هادو صغارين عليهم، هادو خديتهم كاملين بحال الكغونه. هادو بروميير شوز اللي شريت من اكسيون. ابخي كاينه هذا الطابي هذا هادو معروفين. كاين هنا الفوطو ديالو، انا نوريه لكم. هو هذا اللي هو كيجي هيدا. انا غادي نعمل الفوطو ديالو، انا نخلي لكم الفوطو ديالو، غنحط لكم الفوطو ديالو تشوفوا كيفاش كيجي. وندوزو حاجه اخرى اللي شريت، اللي هما هاد البلاطو هادو. لي بلاطو هادو معروفين حتى هما، هادو كاينين في الجروب ديالي. راه كاينين الجروب ديالي بنات طنجة تطوان. اللي ما كيعرفوش راه غادي نخلي اللين ديالو في لابار دانفو. خديت هما كيجيو فيهم 3 طاي. خديت هذيك البياض، هذه فيها 28 سنتيم في 5، 28 في 5 د السنتيم. هذه لاطاي الكبيره، هذه الكبيره فيهم. خديتها في البياض، وخديت الموين ديالها كتجي فيها 25 في 5 د السنتيم. هادو معروفين، هادو راه عندي في الجروب ديالي. اللي بغاهم يدوز من الجروب ديالي. وهادو خديت هادو في الارجنتي، هادو خديت منهم جوج في طايه وحده، اللي هما الطايه هادي الموين يهوز. هذا راه كاينه في الجروب ديالي. اللي بغاتو انا قلت لكم غادي نخلي اللين ديالو في اللين ديال الجروب ديالي في لابار دانفو. هادو دابا هادو اللي كنوريكم هادو من اكسيون. وشريت هاد الفوطه هادي د البحر مزيونه بزاف حتى هي من اكسيون. كتجي مزيونه بزاف. هادي حتى هي من اكسيون، عجبتني قلت ناخذها مزيونه. اللون ديالها مزيون. و شنو شريت اخر؟ كاينه هاد التخوس هذا ستيتو
حتى هو من اكسيو عجبني بزاف بزاف، مزيون بزاف. ها كيفاش كيجي من الداخل، مزيون بزاف. نكملو مع اكسيون، مشتريات اكسيون. هاتي نجمع هادو باش يبقى لي سباس باش نوريكم حاجات اخرين. شريت هاد لاطابل هادي حتى هي من هاد لاطابل هادي حتى هي من اكسيون. انا غنوريكم كيفاش كتجي. فيها هذا كتفتحو كتعملو هيدا، شوف كيفاش كتجي مزيونه بزاف. انا غادي نخلي لكم فوطو حتى هي ديالها. كل واحد شنو يقدر يعمل فيها. شوفوا نقدر، كاين اللي كيعمل فيهم بارفان، كل واحد شنو يعمل فيها. اللي بغيتو تعملوا فيها تعملوا فيها. حتى هادي راه كاينه في الجروب ديالي وسهله باش كتجمع. هيدا تفتح هيدا وكتعملوا فيها البلاطو ديالكم. هيدا مزيونه بزاف. انا نحاول نقربها. هادي عاوتاني هاد لابواط هادي خديتها للعيال، مزيونه. تقدروا تعملوا فيها الفخوي، تقدروا تعملوا فيها لي فخوي، ماكله البيبي. انا خديتها للعيال باش نعمل لها فيها الماكله ديالها، بسكوي شي حاجه فخوي. المهم مزيونه بزاف. الا بغيت نبريكولي شي حاجه غادي نعدل به. هادو اللي شريتهم وعجبوني بزاف، عجبوني بزاف. نوريهم لكم. عجبوني هادو بزاف. كاين هنا واحد جوج ثلاثة هادو القراعي هادو، كاينين هادو مدورين. هادو علاش عجبوني وخديتهم. هادو باش ملي كتكون مسافره يعني ماشي تدي القرعه شامبون كامله ولا كريم كامله، يعني كتكف هادو. هنا كتعمل الكريمات ديالك. هذا تقدر تعمل فيه صابون، تعمل هنايا الكريمات ديالك، جيل دوش. هذا عاوتاني الزيتون، هيدا تقدر تعمل فيهم الكريم ديالك، يعني باش ما تديش داك لي بواط كبارين. هادو من بعد غادي نوريكم كيفاش تستعملوهم. هادو هما اللي كنعملوهم باش كنطبعوا، مثلا كناخذوا شي لوغو كنطبعوه على البوجي، وهاد البابي هذا الورق هنا اللي مداخل هو اللي كناخذوه وكنعملوا فيه اللوغو وكنطبعوه على الشماع. وهذا ابخي نعمل شي فيديو نوري فيه كيفاش كنطبع الشماع. ابخي نعمل شي فيديو باش نوري فيه كيفاش كنطبع اللوغو على الشماع باستعمال هاد الورق هذا. حاجه اخرى اللي شريت وعجبتني هي هاد الفوطه هادي.
ملي كتخرج من الحمام كتبغي تلوي شعرك احسن ما تعمل فوطه كتعمل هادي ها هي. هادي راه كاينه في الجروب ديالي حتى هي، وهاد طريقه الاستعمال ديالها. هذه هي طريقه الاستعمال ديالها، ورطبه بزاف غزاله. ندوزو لحاجه اخرى اللي شريت. هادو هاد لي كلي هادو شريتهم وصافي عجبوني، قلت نشوف نعمل بهم شي حاجه. هادو كاملين لحد الان، هاد الشيء هذا اللي وريتكم كامل من اكسيون. هادشي كامل دابا اللي وريتكم كامل من اكسيون. باقي حاجه اخرى اللي عجبتني عاوتاني وشريتها، هي هاد القرعه هادي الماء، عجبتني بزاف شريتها. مع دابا الصيف ما جي، ملي كنخرجوا دائما خصنا نشربوا. هادي باش كتعملها في الصاك ديالك مزيونه. ها هي وسهله باش تفتحها، سهله. هادي كاينه في الجروب ديالي. شوفوا شنو اخر باقي. باقي حاجه واحده من اكسيون، هي هادي. هادو كاملين اللي وريتكم كنت باقي ما فتحتهم، ولكن هادي فتحتها واستعملتها حيت عجبتني. هادي حتى هي كاينه في الجروب ديالي. هادي قلت لكم كما قلت لكم، هادي فتحتها واستعملتها عجبتني. هادي كتجي بحال واحد العجينه وكتطبع فيها اليد ديال البيبي ولا الرجل، بحال هيدا كتعمل فيه اليد ديال البيبي ولا الرجل وكيتطبع. انا هوريكم هنايا كنت استعملتها، طبعت بها اليد ديال العيال. ها هو طبعتو ملي كانت باقا ستيتوا، وها هي باقالي. كتشوفوا هذا الطبع ديال اليد ديال العيال، كتطبعوا بها اليد ديال البيبي ديالكم. هنايا كاينه طريقه استعمال، اللي بغى هادي راه كاينه في الجروب ديالي. انا غادي نحط كما قلت لكم، غنحط اللين ديال الجروب ديالي في لابار دانفو. صافي واقيلا صافي سالينا مع هادشي ديال اكسيون. دابا ندوزو لحاجه، لا باقي حاجه اكسيون، سمحولي نسيت. باقي هادو هاد لي 3 بارفان. هاد لي 3 بارفان هادو فنين واعرين، هادو واعرين بزاف كيحمقوني، وماشي غاليين، وغزالين كيحمقوني. النسمه ديالهم غزاله. خديت كناخد 3 فيما كيتسالاو، هادو كناخدهم، هادو فيما كيتسالاو كناخد منهم. هما هادو كيعجبوني بزاف. انا نخليكم فوطو ديالو عندهم غادي نوريهم.